Messieurs, dames, bonsoir. Mouchtakher alaikum, demoiselles, azou, salam. Wesh alakoum. J'espère que tout le monde va bien. Voilà, quand il est de retour pour faire une petite vidéo, juste histoire de marquer le coup de ce devoir de mémoire, ce devoir de citoyenneté envers les gens. Ça fait 22 ans, ils n'ont fini scénario. Voilà. C'est une salutation à tous les gens qui ont vécu, qui sont morts, qui ont survécu les événements, ou là le jour de 5 octobre 88. Ça fait 22 ans, presque un quart de siècle. Un quart de siècle maintenant. Waouh. Waouh. Voilà. Quand il revient juste, quand il revient juste pour faire une vidéo en mémoire avec le jour. Moi je n'ai pas le comprendre. Est-ce que c'était une journée de lacrymogène? C'était une journée de bain de sang. C'était une journée de massacre. C'était une journée aussi où de Sam Smith, Florida. Mais dans les, ce qui m'a marqué, parce que c'est des flashs, j'étais quand même, j'étais un écolier, j'avais quoi, 13-14 ans, je crois, avec l'eau. J'étais quand même. Alors j'ai des flashs. J'ai des flashs. Alger a été assiégée en l'espace de 24 heures. بالليل وضحاها لا تدخل ما تدخل ما تخرج والو هي في الدار فهمت l'armée avait partout les chars العسكر بالسلاح والله j'ai jamais vu ça انا قلت واش فرنسا دخلت المروك هجم علينا on est quoi c'est une guerre ou quoi qu'est-ce qui se passe واحد لي ميليتير واحد لي ما جامي شفت الفواقر هكذا غير تدخل يشوف فيك شغل يقطعك طرف طرف تدخل مش عارف انا قتلت له يماه ولا باباه والله هكذا نحكي جايين بواحد لاراج بواحد لا ان jamais vu ça de ma vie une ان pareille une un ماشي un تاع لي تراك parce que une un de tuer ils étaient là pour tuer كيما قال الحال ils ont tué des gens ils ont tué des civils هذا le jour هذا le 5 octobre 88 c'est une journée واش صرا un crime contre l'humanité il n'y a pas d'autre mot c'est un crime contre l'humanité وشكون قام بهذا الكريم الجيش الوطني الشعبي وهذاك الوقت الى يومنا هذا غير الكريم داخل عليها غير الكريم اكو شتو واش داروا لنا في 88 لسان اكتوبر اكو شتو واش داروا لهم في 92 لاصحاب الفيسك ربحوا اكو شتو واش داروا في 2001 القبائل كي الاخر ومازال اليوم voilà انا suis venu pour faire cette vidéo juste pour le jour هذايا on devoir de mémoire on devoir de citoyenneté parce que ما لازمش ننساو يا ناس الحكومه هذيك ماذا بها تنساو parce qu'elle peut faire ce qu'elle veut ويدير واش هي حابه دير كيما اليوم دوكا نتوما في يوتيوب والله العظيم غير ماينه حيرتوني سي البروبليم دو لالجيري ولا اوتون كالجيريان سي البروبليم تاعك العربي والشاوي والقبايلي والتمسخيرات هذوما اريتي بو كوني سي بلو c'est qui à qui profite toute cette pseudo guerre entre citoyens ou entre youtubistes c'est les gens qui sont au pouvoir c'est les gens qui sont au pouvoir c'est la même chose donc انت عايش في الغربه وكي تهضر باش توعي ماشي توعي الناس اون ديسكوت انتر نو واحد ما يوعي الاخر اون ديسكوت سي تو رانا شغل هذاك ليكريفان ولا لي زانتيليكتيل ولا ليليت بسودو ايليت اللي ما تكزيستيش واللي راهي في الخارج لوان دو بيي لوان دو لا سورس نو ما تقيش الناس نتاع هكذاك دو لوان ما تقيسهمش بالكونترا الدوله ما على بالهاش كاع بك ولا هذاك لانتيليكتوال كيفي دون لو كونسونسيال اللي يحكي على سكي سباس اون ايراك وين سا واش صار بلادو هذا ثاني الدوله داعم وتقول له كونترا هاك تخدم به تقول لهم ها انا عندي لي زانتيليكتوال يهضروا ويديروا كتابات كيما ذاك سمينا خدا قولوا يحكي واش صار في البلاد اونسيان ميليتير كاع لي زونسيان ميليتير انا ما نامنهمش كيما داك شوشان وكاع كيف كاع راسها مره يزون توس مونجي وكيما تفهموش كل واحد ما على باليش بهم هكذا انا شعبي انا في 8 في 9 انا شفت واش طرا انا تيراو عليا هكذا والجيش اللي تيرا عليا وهو كان هذا شوشان وديك الجماعه كانوا كاع في الجيش هذاك الوقت وحتى واحد فيهم من سيمي وقال نو اريتون ولا الى بري دي زام يسي روتوني كونت سي جون والو انا جو مافيلي توجور دو لا سين تاع هذيك المراه وبنتها
صافي لا في كوا بتاتر 18 ans 19 ans كيما نقولوا حنا في الجزائر عاتق. بنتها كانت عاتق والمراه هذيك انا لحقت بيهم تما كيبدا البلوط والرصاص تا جريت كيما جراو الناس كاع. انا جي ميم دي فيو بالعكازه سمح في العكازه ولا يجري شغل ان جان دو 20 طون خو. قال لك يموت تجري ماشي غير الشيخ. واش نقول لك خو تبدي النمر. بون لا علينا ما نقعد هذيك لاسين تاع ديك المراه هذيك يا خو مع بنتها سي باسي دوفون. لحقت غير بزوج كلمات. المراه هذيك قالت لبنتها الحمي ويتشوك الحمي ويتشوك. انا ما زدتش ما با ديما درت موراي لقيتها الونجي باغ تير ولابسه حايك بيض يسطع. واش نقول لك دي بلونشيغ با بوسي كيما الجزائر بكري. دونك سي الجزائر لا غريز ولا لا نوار. بون بروف وبنتها على قدام راسها تبكي سما هذاك لو ديتاش دو سون لو روج سور الحايك. سيتي لامباكت تاع لي بال اي تو. واش نقول لك انا زعما ديك عاودت مع المساغ اللي كانوا معايا عبدنا زعما نولو باش اولوزمون واحد يتحوما مانيش عارف نخمم ولا وين كان كيفاش خرج فينا ولا يجبد فينا ويطبعنا. امشوا للدار امشوا شنو نديروا هنايا امشوا. رحنا وهو قاعد مع هذيك المراه والطفله هذيك. اونسيان وزي على كل حال قومان ناس بكري ولا عارفه حالهم ولا عارفه حالهم ولا عارف معاهم انتهى قدامي شنو لا المراه هذيك دايما الله في ملكو مات ما يداس بيض ماي سي طروطا ماتت الله يرحمها على كل حال. والى يومنا هذا مازال الامباكت تاع لي بار في الديار في لي زيماب. عسكر تيرا على لي زيماب على بالكم تيرا عنسه في البالكون في لي بالكون الناس اللي كانوا يتيرا عليهم تيرا على السيفيل. سي ان كريم كونتر ليمانيتي نحبوا ننكروا. الجيش هذا جيش حقار حكومه حقاره سي دي سونغينار تحبوا ولا تكرهوا بالفعل. هذا ممكنش خرجت الحكايه تاع بابلات والتماك اللي خرجت سمحوا لي في الكيف تاع البلوط ودا طايح حتى من النايض الكلمه هلتم اللي خرجت طايح حتى من النايض. وثاني الحكايه تاع بابلات شو هذا هذه حكايه كيما قلت لكم انا علي بن الحاج الحنونه هذايا. راك نصلي في السنه انا كون دراري اليوم مانيش نصلي ربي يغفر لي وبالك ربي يتوب علينا نصلي. قاعد دوك هذيك احكموا لي غير هذيك ما عادش تصلي. المهم كنت نصلي في السنه دائما الصف السابع ولا الثامن جامي في الصف الاول لا تحليش كاع البلاصه اخو. وشنو السنه داك الوقت كان غير بريك الاحمر بيليات خارجين وريت شوسي ما كاش بريمي ايطاج كانت الضاله ولي بيلي خارجين واللي درا صاير داير باش من درا الحايك تاع قبل القبائل هاكو شايفين. واش نقول لك كي بدا شويه ريح الزبزافي الكولوندر بدا ترجف يا محاينك البرد يعض يقرص وتتوضا واش توضا بالماء محجر فاش في البدايه تاع الحديد يا حبيبي. واش نقول بون انا نحكي لكم على السنه هذه باسكو على هذاك النهار كيفاش صارت الحكايه تاع باب هذا بعد لي زيفينمون لو جور تاع 50 طيب انت هذوك اليامات جوست ابري لافي الحنون قال لك يا ودي ندير وين مارش من جامع بالكل جامع السنه. هذا الوقت كي كان الموفمون هذا غير كاين كانوا معاه كانوا كاين عباد الحق هايت ماشي تمسخر دي ميدسان دي انجينيور دي توسا قالوا له يا ودي الحاله ما يشكر الجزائر راهي اسيجي العسكر وقدامنا ويزون اوسي لورد دو تيري ماشي قال يلعبوا ولا. وهو كنت عارفه استغفر الله يا ربي اله هبل هو ماشي غير وكيما كان الحال تبعوه ودرنا لا مارش وش نقول لك حنا جينا ابي بصح هو ما على بالناش كيفاش جا لا في طوموبيل ولا في طياره ولا بابور. كاين اللي قال لك رفدوه هو رفدوه باش يضمنوا به الكرسه باللي ما يتقاش رفدوه ودي خلي البال مقطع. على كل حال شاكان سون اناليز. بون برا حنا لحقنا صحتو هذا الخرج صحتو هذا باش ندخلو هذه جهه ثانويه يوقع فيها البلوط حبيبي يتير بارتو باب الواد كاع يتيرو العسكر وين كان فوق اليسار فوق البلاندي تيرا يا على لي بالكون تيراو يا ناس. كاين اللي قال لك العسكر سمع رصاص فاش مرت هذاك الوقت كانت المولود طاحت معها العواشر المولود. كاين اللي قال لك سمع دراريات تيراو محارق شغل رافال قال لك لا فولا يتيري على العسكر. وكان اللي قال لك في جهه رونفالي شافوا 504 نوار كي ديسوندي على رونفالي وعلى عقبه ومنا وجات الحزبه تاع بالواد وتيراو في السماء والعسكري لا كومون ديراج لا ريبليكي دار une réplique par rapport à ces coups de feu. اسمح لي تيري الشعب نتاعك. oui تيرا دون ils ont tiré dans le tas الشعب طاح مات طاح أكثر من نهار يدق باب الواد شو هذا.
هايليك علي بالحاج الحنون. تماك هذاك البنادم واش لي كلاسي درتلو اكس. تح تح انسان تخ بلا مخ. تماك فقتلو بلي سي ان امام دو كارتي، سي ان امام دو حومه، سي ان امام دو فيراج، سي ان امام تاع سنه وتم تحبس. ني موان ني بلوس. انسان ما خرج ما شاف. كيفاش انت ترمي الناس للتهلكه؟ ها ترمي اون نون دي كوا ترمي الناس للتهلكه؟ اون لا عليها نحيا وعليها نموت؟ تمسخر بينا. اه il y a des gens ils ont perdu leur frère leur père leur sœur لا تقول لي اه انت الريح ما قاسكش. هادو كاع على رقبتك. ولا راك تسمع فيا يا الحنون يا علي بالحاج؟ هادو كاع على رقبتك. هكذا انا كنت نصلي في الصف السابع كيف تخطب علينا نتاع. هادو كاع على رقبتك. وكاع وتسأل عليهم يوم الحساب. نهضر معاك باللغة ديالك. فوالا جو فيان دو فيغ جوست اون فيديو بوغ ما نهضرش عليه الميريت مام با نهضر عليه انا الانسان هذا. الله تخ بلا مخ. كيما يوريكا جاتو ليدي يدير المارش، كيما جاتو ليدي يرفد الكلاش، وكيما جاتو ليدي يلبس الكومبا. شبيك؟ دبي كون العنف يجيب حل. وهذا الانسان يمثل الاسلام. الاسلام كلمة سلام وانسي دو سويت. جيتي كامل جيتي ان ايكولي وتيراو علينا تيراو علينا على لي زيكولي كيما انا دي ليسيان ايتو. جيتي ايكولي مي البنادم هذاك انا كلاسيتو على 13 14 جي دي كلاسي ومازال الناس اللي يتبعوه فيه. خاصش تفيقوا يا ناس. ان جيد سبيريتوال ما يرميش الشعب تاعو للتهلكه من المحال. روحوا شوفوا غاندي وخليه Oh non, non, non. Il n'y a pas de solution, à part le régime autoritaire ou là les intégristes. Non, ماشي هكذايا. ماشي هكذايا خاوة. فوالا جاي غير باش نهضر على اليوم هذا تاع 5 أكتوبر. فوالا سي ان ديفوار دي ميموار. تو سا بور دير لي جون. ولا بانا بلا كنت تشوفوا فينا ولا مولا كنت تشوفوا انا الميساج يلحقكم ان شاء الله ويلحقكم طوطر بناتكم ولادكم دوك انا نعرفوهم ولادكم وبناتكم راهم في يوتيوب كاع. ما نسيناكمش وما ننساوكمش. هكذا. والحمد لله مازالنا حيين دون ترونسميترا الميساج. ماشي حنا ولادنا وماشي ولاد يا رايحة. ما ننساوكمش كيما داروا لي زونسيان في 62. كيما vous avez assiégé Alger في 62 où vous avez fait 2000 à 3000 morts parce qu'ils se sont opposés à cette armée des frontières اللي دخلت وبلاد قبائل كيف ما ننساوكمش. هكذا و فوالا مانيش حاب ندير الاخر مي بيتيتر جو reviendrai un jour sur ce qui se passe. ديما وماش عارف وبتاع شغل المشكل تاع الجزائر اليوم سي الماك. البرلمان تاع الجيري سي الماك. الناس يتنهب بدي في البترول والغاز علاش لعمكم ما قلت والو. وبنادم جا الى عاملين دي نوفال ويتاكلوا شغل ما عنده علاه ما عندوش دروا. الى دروا ديبونسي سكيفو اوني ليبر. الله يسهل على كل واحد. هكذا والاخر قال لك يقول لهم كدا وكدا وكدا باسكو جاب عليه شي عباد سوا ديزون كي ريبريزونت لو ماك. بيرسون نو ريبريزونت بيرسون. محمد فيق شويه لعمرك نتايا شغل راك تردع في الفيبرو. Personne ne représente personne. Y compris le premier, moi, le Kantira, je représente que moi-même, je représente que le Kantira. Et je détiens pas la vérité. Je partage avec vous ce que je ressens, ce que j'ai vécu, et basta. Après, كل واحد يدير واش يحب. ماشي نقول لكم امنوني، ماشي نقول لكم انت كيف وهذا كيف. حتى واحد ما يمثل واحد اخر. اون ريبريزونت كو سوا ميم. الوغ هاد الناس اللي يجوا جو سي با اون كدا ولا ماشي هكذا ويجي يسب العرب والعرب يجي ما كاش منها هادية. وحبسوا في التمسخير هدايا. Parce que personne ne représente personne. L'islam, il n'est pas représenté par ces musulmans. Parce qu'actuellement, وين يلحقوا الإسلام هذايا. الإسلام لا يمثل من طرف أحد. الله الأحد لا شريك له. ما يسحقش une substitution humaine sur terre. Au contraire, واش هاد العباد راك تمثلوه. Pareil pour le moi, pareil pour l'autre. Personne ne représente personne. Chacun parle pour lui-même et basta. كيما قال طلعني باستا كوزي. Bon voilà, j'étais une chose, moi je partage avec vous la vidéo juste pour pas pour fêter mais c'est un devoir de mémoire envers cette journée, voilà, envers le peuple algérien qui donne et qui donne toujours. Voilà. Bon allez voilà, sur ce, Ertoufat, salam alaikum. Ciao.